مرحبا بكم الناس الكل. اليوم جيتكم بروسيت كيف ما تشوفوا سهلة خفيفة تحضر فيسع وبنينة برشا برشا اللي هي الكيكي التونسي اللي يحبوه الصغار وكبار الناس الكل يحبوه. اليوم باش نعطيكم طريقة كيفاش تعملوا الكيكي في دياركم، حاجة سهلة وبسيطة وفيسع تحضر معاكم، والأهم من هذا الكل إنها نظيفة بداياتكم. كيف ما تشوفوا نبداو. اول حاجه حطيت هوني 500 غرام دقيق ابيض، معناها رطل فارينه، باش نحط عليهم مغرفه صغيره نتاع سكر ومغرفه صغيره نتاع خميره. ما تكثروش الخميره رانا ما حاجتنيش باش يخمر برشا. هوني حطيت عليهم شويه ماء دافي كيف ما تشوفوا باش نخلط اكل فارينه هذيك الخميره والسكر نذوبهم شويه. ومن بعديك باش نكملوا بقيه المقادير راهي سهله وبسيطه، ونأكد لكم اللي موجوده في كل دار. هوني على جنب كيف ما تشوفوا حطيت مغرفه صغيره نتاع ملح ومغرفه صغيره نتاع خميره جاتو، هي اللي باش تعطينا اكل خفه نتاع الكاكي. وهوني حطيت 5 مغارف نتاع زيت نباتي، معناها على كل 100 غرام فارينه باش نحطوا مغرفه نتاع زيت نباتي. تحبوا تضاعفوا الكميه والا تعملوا نصها كيف ما يساعدكم انتوما. توا باش نلم اكل الفرينه كلها هذيك بالماء الدافي، نقعد نزيد بشويه بشويه ونلمها. العجينه نتاعنا ما يلزمهاش تكون طريه برشا وما تكونش زاده يابسه برشا برشا، يلزمها تكون باهيه متوسطه، ما تتلصقش في اليدين. نأكد عليكم ردوا بكم تخليوها طريه برشا والا يابسه برشا. هنا حطيتها على بلون دو ترافاي كيف ما تشوفوا، نعجنها ميم با 5 دقائق هكا هاو. ومن بعديك باش نلمها كلها ونحطها في ساشي اليمونتير ونخليها ترتاح. مانيشنا باش نخليوها تخمر، باش نخليوها ترتاح هكا هاو، باش من بعد كيف نجيو نشكلوا الكاكي تجينا العجينه سوبل وتطوعنا في الخدمه. شفتوا التكستير كيفاش تكون طريه اما ما تتلصقش في اليدين. هنا كيف ما تشوفوا حطيتها في ساشي اليمونتير، حطوها بابي سلوفان اي حاجه عندكم، المهم ما تخليوهاش عريانه. رتحوها 15 دقيقه بالضبط ومن بعديك باش نكملوا الخدمه. شفتوها لهنا كيفاش تضاعف الحجم نتاعها شويه مش برشا. هوني باش نقسمها على 2، خاطر انا عملت كونتيتي كبيره، تنجموا تعملوا نصها والا تنجموا تضاعفوا كيف ما يساعدكم انتم. اما ننصحكم اعملوا كونتيتي اللي عملتها انا والا ضعفوها، على خاطر بالحق باش يجيكم كاكي ناجح من اول مره وبنين برشا برشا ويتقرمش حاسيلو بنا. ما نحكي لكم مش تشوفوا الطريقه راهي سهله على الاخر. قسمتها على 2 كيف ما تشوفوا هكاكا. حطيت البارتي ديك النص غطيته باش ما يشيحش بالطبيعه، وهذا النص الثاني كيف ما تشوفوا حليته شويه هكاكا. ومن بعد باش نقسمهم طريفات صغيرين، تحاولوش تقسموهم كبار. راهو يلزم العجينه نتاعنا من بعد كي باش نحلوها باش نخليوها جويده برشا برشا، ما نخليوهاش خشينه، سينو من بعد الكاكي نتاعنا باش يخمر في وسط الفور ويتنفخ وما يجينيش يتقرمش. وديجا شفتوا في اول الفيديو كيفاش الكاكي نتاعنا يتقرمش. شوفوا الطريقه واضحه في الفيديو. باش نقعد كل وحده هكيكه نحلها هكيكه بالطول ونحاول نحلها قد بعضها، نقعد ندور فيها هكاكا ونجود فيها برشا برشا. نأكد ونعاود ردوا بكم تخليوا العجينه نتاعكم خشينه، خاطر راهي من بعد باش يضاعف الحجم نتاعها في وسط الفور. يلزم العجينه نخليوها جويده على الاخر. باش نكمل الطريقه الكل الكعبات هذوكم الكل، ومن بعد نوريكم شنية باش نكملوا نعملوا حاجه سهله وبسيطه كيف ما قلت لكم، وتعملوا كيكي في دياركم لصغيراتكم ولا حتى لكم انتم. احنا الكيكي التونسي نحبوه الناس الكل، نحبوه الكبار قبل الصغار، نموتوا عليه. تقرميشه توا صغيرات بجيتهم عطله، تعمل هكا شويه كيكي في الدار نضيف. كيف ما تشوفوا مقادير سهله بسيطه ما فيها حتى شيء وما فيها حتى تعقيدات. لهنا ما تركزوش برشا مع الكعبه قداش الخشن نتاعها، على خاطر راني قربت الكاميرا برشا هذيك علاش بان لكم اللي هي خشينه، لكن هما راهم جويدين. حطيتهم الكعبات الكل كيف ما تشوفوا لنا في الطبق نتاع الفور على بابي كويسون، دهنتهم بالفوشه بالماء ومن بعد رشيت عليهم شويه ملح احرش. هذه حاجه اختياريه، نجموا ترشوا عليهم سينوج، تنجموا تزيدوهم بسباس في وسط العجينه اللي ساعدكم انتم. مي انا حبيتهم كما اللي يبيعوا فيهم في الشارع بالضبط. بالطبيعه الفور متاعي راهو قاعد يخدم على 180 درجه، النار من اللوطه من فوق، راهم ما ياخذوش منكم برشا وقت. باش ندخلوهم للفور نشوفوهم احمروا نخرجوهم ديريكت. راهو كيف ما قلت لكم نحرس ونأكد ونعاود ما تخليوش العجينه خشينه، سينو من بعد الكيكي باش يجيكم خشين برشا ويجيكم تري راهو من داخل ما يجيكمش يتقرمش. هذه الاستيوس الوحيده اللي باش نقولها لكم، اللي يلزم الكيكي يكون جويد. لهنا كيف ما تشوفوا انا نحبه بصراحه كي يبدا مالح، نموت على الكيكي كي يبدا مالح، هذاك علاش كثرت من الملح. انتم اختياري كل واحد يعمل اللي يساعده. الطبق نتاعنا حضر دخلناه للفور ومن بعديك
نحضروا الكعيبات الاخرين، والكيكي متاعنا حضر كيف ما تشوفوا حاجه واو واو. بالحق بنا ما نحكي لكمش، حاجه سهله تحضر فيسا، تنجموا تحضروها في رمشه عين، ما تاخوش منكم برشا وقت كيف ما قلت لكم. والبنه راهي مضمونه كيف ما تعرفوني، ما نعطيكم كان الرسيت اللي متاكده منها مليون بالمية، مش 100% اكاهاو. ان شاء الله تكون الوصفه عجبتكم والفيديو الكل عجبكم، ان شاء الله يلقى استحسانكم. ما تنسونيش بالطبيعه باللايك والكومنتير المزيان كيفكم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديده كالعاده. وتلقاو معايا كان البنه والتشخشيخ والحاجات التحفونه برشا. تما بقى لي كان باش نقولكم بسلامه في الامان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.